Azul fellawen. يعني j'ai voulu vous faire part de ma vidéo. أمسلاي يعني دنيغ يعني بعد دنيغ إثاقيا يرقمنا كالقبايل يرقمن ثمازيغ يرقمن إتزايرين أكن ملان. donc بغي غادي نيغ بلي إلا وحدة بوال إلا وحلوف بوال ثاقيا تحلوف بوال تناد ترقمد إمازيغان ترقمد القبايل تناد باللي نكوني ونسعي ورا ني غمزروي ور نسعي تثليث ور نسعي الحروف ور نسعي أكوين يقننا تجديتنا تبغى هذا تكيس نكيني إمازيغان مثلا. Je me suis pas trop cassé la tête, je me suis pas trop dérangé, je vais pas trop gaspiller ma salive pour répondre à des ignorants pareils. Donc دما ورقت stylo اكتبت quelques feuilles. يعني j'ai voulu, bon, دركا حبيت نهضر لها ليها pour qu'elle me comprenne. ما كسرت راسي ما رفدت ستيلو ورقه باش ن répondi لك parce que انت قياس قبايلي تيقولوا الا حداد بوال quelqu'un qui maîtrise, qui parle bien, juste et tout. الا احلف بوال تحلف بوال كميني تحلف بوال وروحي تحوسي على واش معناتها تحلف بوال. voilà, donc انا كتبت لك اسمك لهنايا بالامازيغيه بالتيفينا وبال latin وبالعربيه. هاوليك اسمك، هاوليك اسمك، راني كتبتهولك بالتيفينا بالتيفينا et en latin. هاوليك اسمك اللقب تاعك ثانيك ثمانية تبهمت ثمانية تبهمت tu es une ignorante. هاوليك اللقب تاعك هكذا اللي لازم يسموك دركا لازم normalement تبدلي كاع الاسمك دركا لازم يرجعوك هكذا ولا نفيوك لوسمو اليمن. انا نخلص لك البي باش تروحي تعيشي في اليمن. هاوليك اسمك هاوليك. يعني j'ai pris quelques mots كان هكاكيا باش نتكتب باش ندينير بلي تمازيغ ثلا وتيلير امازيغيه كانت وتكون وكاينه ومازال تكون. و l'Algérie, elle est amazigh, elle n'est pas arabe, elle ne sera jamais arabe. انايا واش نكون؟ هاوليك واش نكون كذا مازيغ هكا راني كتبتولك بالعربيه بالتيفينا et en latin. كاين اذا مازيغ هكا كوني ذي مازيغ كوني ذي مصليين نكون هكا. هاوليك راني كتبت لك ثانيك بكلش كوني ذي مصليين نكوني غير مزيغان اما دينا غير مزيغان دينا في الليل هكا. هاي ليك روحي ديروا لك ثاني traduction ما درت لك شويه traduction لهنا. هاي ليك on est des on est نكوني ما دينا مزيغ دينا في الليل ان كم امازيغ امازيغ قارناس قارناس انا الرز ولا نكنو نكديني اور نتروزون اور نكنو هكا. هذا هو مزيغ امازيغ يسعى تيدت هكا امازيغ نشتكي ذا مازيغ تورا c'est ça, tout ça, tout ce tout tout ça, ça veut dire اين دنير اكو يغلظ بالك ذا نكي يغلظ نكيني ذا بهيم ذا نكينو يسعينا على الحق ذا نكيني هكا. امين غيون هو الكان اثن فرقمض القبايل فرقمض دوك مزيغا يوزري غير انا ما نعرفش دركا كيفاش نتيا راكي سبيتي القبايل راكي سبيتي les Algériens entiers راكي سبيتيهم. انا ما نعرف عبسه كيفاش نتيا دركا قدام راجلك وتشوفي ومازال كي عايشه ومازال كي وسمو tu vois les gens te parler ainsi. واش من الاصل اللي عندك؟ est-ce que عندك مواليك يقبلوا مواليك يشوفوك هكذا يهضروا كاع الجزائريين يهضروا عليك هكذا ولا انتيا تهضري هكذا على les Algériens ولا على القبايل؟ est-ce que عندك اصل؟ parce que حنايا وحده اللي عندها اصل وعندها شرف وعندها انزار نيف jamais لا تهضر هكذا على jamais لا يخلوها مواليها ni راجلها تهضر هكذا على دير des vidéos pareilles قدام قدام ما نقدرش نذكر. je respecte, je respecte, autrement je vais dire des choses يعني قدام واسمو راجلك ولا ما نعرف انا وشكون هذاك وهو ثاني كيزيد يهضر ويقول وين منين اصلكم انتوما؟ راح vous êtes pas des Algériens, نتوما vous êtes pas des Algériens. نتوما ما راكمش جزائريين، vous êtes pas des Algériens. قلت لك نخلص لك البي تاعك كي انت كي راجلك هذاك، روحوا درك انا نخلصه لك، demande après moi، والله العظيم غير نعطيك دراهم ونخلص لك البي تاعك باش تروحي لليمن ولا للسعودية ولا تروحي لكاش بلاد تاع العرب باش تعيشي تماك. on est pas des Arabes حنايا، on est des Amazighs، on sera jamais arabes، هكا on sera jamais arabes. حليل مسكينتي اللي بنتك هذيك اللي تغير، بنتك هذيك اللي تغير كانت تتعلم شوية القبايليه وتروحي تقولي لها تنطقي بالقبايليه نقتلك، عيب. دركا بنتك كي تشوف هكذا انت كاع كي تشوف واش كاع راهم يهضروا عليك، est-ce qu'elle sera fière de sa mère؟ est-ce que تفتخر بيماها؟ ما تفتخرش بيماها. دركا انت tu assumes، tu es responsable de ta fille. كاش ما دير بنتك ولا انتيا هي المسؤولة عليها. تروحي تهضري وتقولي والله والله العظيم، والله العظيم غير je sais pas qu'est-ce que vous avez dans la tête، ما على باليش واش عندكم في راسكم. est-ce que زعما c'est une opposition، vous vous opposez القبايل؟ روحي t'opposer اللي راهو حاكمك، روحي t'opposer، va t'opposer. انا je me demande هذوما اللي راهم مخلينها في البرلمان ومخلين عباد كيما هذوما في البرلمان اللي ما يهضروش الحق، اللي ما يهضروش واسمو، مخلينهم ils disent n'importe quoi. حرية التعبير، oui je suis d'accord، mais de dire d'insulter les gens، d'insulter les gens et de dire que ما عندها لا ni ثقافة ni ما تقدر دير والو بها. احنا لو كان ما تقدر دير والو بها، لو كان ما تلقايش دركا في Air Algérie كاع les pilotes، كاع تلقايهم les médecins قبايل، les pilotes قبايل، les القاريين كاع القبايل. انايا اللغة العربية هذه لو كان جبتني انا قريتها après un certain moment خلاص راني وليت ندور في un cercle، خلاص elle est limitée، elle est limitée، ما عندهاش، وليت غير تماك، عييت ما نقراهاش انا، ما قريتهاش، ما قريتهاش. elle m'a limité اللغة العربيه، elle m'a limité. روحوا les gens francophones، les gens qui les gens les intellectuels، les vrais intellectuels francophones. غير حنا نقولوا فرانكوفون تقولوا فرنسا منا ومنا، خاطينا فرنسا، حنا الاستعمار حنا خرجناه، خاطينا فرنسا. quand tu es francophone رانا نهضروا على اللغه، ما راناش نهضروا على زعما فرانكوفون تتقبل نتايا تحب الكوار، تحب les Français ولا ما، ماشي dans ce sens. sois intellectuel، sois intellectuel. الناس تقدموا، انتم العربية العربية العربيه، واش درتوا بها رب العربية هذه؟ واش درتوا بها؟ واش درتوا؟ العربية تصلح باش تقدر تقرا بها القران الكريم، تقرا به القران تفسرو وحدك تقراه، ما تسحق حتى واحد يفتي لك، parce que ربي يفهم كيما نتايا يفهمك كيما نتايا تفهم. ما نسحقش انايا تجي انتيا ولا واحد اخر يقول لي من العربية يعطيك الصحة نقرا بها القران، نقرا بها voilà tout court. ايه والله سيدي قبائليه لغة جدادنا، لو كان مازال لو كان الحمد لله ما رازيتوهاش، الحمد لله ما رازيتوهاش، مازال مواليه علموا لي القبائليه، جدادي علموا الموالية القبائليه، جدي علموهم. تسمى vous avez pas pu nous exterminer et vous pourriez jamais nous exterminer، vous pourriez jamais nous exterminer. انتيا normalement tu t'extermines وحدك، tu t'extermines وحدك، تروحي وحدك، تروحي تنفي روحك وحدك بلا ما ينفوك، بلا ما ينفوك انتيا على حسب كاع واش صرا. تروحي ترفدي كابتك، ترفدي اسمه الراجل هذاك تاعك، وخلي بنتك، ماذا بك، ماذا بك بنتك مازالها صغيرة نيه بالك مازالها تقدر تتعلم وتقدر تخرج فحله ماشي كيما انتيا. السلام عليكم، تنمير نون، vive إيمازيغن، vive l'Algérie et vive معطوب الوناس رحمه ربي. اثاه وكيد الاساس. تنمير نون.